نمروا للجزء الثاني من الدرس اللي باش نوريكم كيفاش نستعملوا الموكاب وبعد ندمجوه في ملصق. قبل كل شيء باش نوريكم كيفاش ننظموا الموكاب متاعنا، نوريكم طريقة صغيرة كيفاش نوليو نستعملوا الموكاب من غير ما نقعدوا ندخلوا لي دوسيي ذوما الكل كي يبداو معنا برشا دي دوسيي بار اكزومبل اكثر من هكايا، من غير ما نقعدوا ندخلوا لهم بالواحد بالواحد. احنا باش شنو حاجتنا باللي تروا فاس اللي هما الفاس الاولانيه، الوجه الاول الثاني والثالث، هذوما يعني هذه وهذه وهذه ناخذوهم احنا الثلاثه هذوما، ننزل الت ونطلع الفوق، يعني نعملهم دوبليكاسيون الفوق وحدهم. بيان سور باش تقولي غطاو على لي زيفي وكل شيء، عندكم حق صحيح، نحطهم 100% هوني. الفون ردوه صفر، هون الفون ردوه صفر، نعملهم في دوسيي ونسميه edit me. هذا باش نعطيوه كولور روج وهذا باش نعطيوه كولور بلو. هذا ما عادش نمسوه جملة، ما عادش نستحقوا باش ندخلوله الا اذا كان عندنا مضيف على الموكاب، مش مضيف داخل الموكاب. باهي باش نوريكم كيفاه. انا قبل كل شيء ساعة حضرت دخلت في وسط الموكاب وحضرت باكاجينج خدمته باش نوظفه في وسط الموكاب، يعني باش ندخله في وسط الموكاب باش نخرج باكاجينج. نوريكم لي فاس، هذه الفاس الاولانيه هما لي بي اس دي، يعني لي كالك تاع البي اس دي. الفاس الثانيه اللي هي على الجنب على اليمين، والفاس الثالثه اللي هي الفوقانيه. باهي باش نوريكم الطريقه السهله كما قلت لكم. بعد ما خرجنا الفيشي هذوما وحدهم وعملناهم الفون تاعهم كلهم زيرو، باش ندخل في وسط الفاس هذايا، نجي الفاس هذي البي اس دي، هذي الفاس هذي نهز لي فيشي الكل ونحطهم في الفاس هذي. كيفاش جاو في نفس البلاصه؟ خاطر هما عندهم نفس الديمونسيون، الزوز عندهم نفس الديمونسيون كيما نشوفو مع بعضنا، نفس الديمونسيون. وهذه كيف يعني نهز لي كالك هذوما الكل، وكي نصيبها هوني نصيب وانا نازل على الشيفت، كي نصيب وانا نازل على الشيفت يشدوا بلاصتهم الكل كيما هوني كيما هوني. بعد نعمل انجستري نسكرو هذايا ونجيو نشوفوها هوني، فوالا كيما قلت لكم. شفتوها كيفاش؟ الفاس اللي من بعدها كيف نحطوها كل في دوسي واحد. نحلو الفاس الثانية، نهز الفيشي كل قبل ما نسيب، نقعد ننزل على الشيفت قبل ما نسيب ونسيب، نجي قد اوكي. نعمل انجسترمون ونسكر تعدا ونشوفها، فوالا وين كيفاش مليك. باهي توا باش نسكر الفاس هذيا، وانا الفاس وهذا كيف باش نسكروها، عشنا بها. توا بقى لنا الفوقاني هذي، كيف ندخلو نمشيو للفيشي نتاعنا نحطهم كلهم في الدوسيي، نهز وما نسيب، كان نقعد نازل على الشيفت وبعد نسيب، نعمل انجسترمون نسكر ما حاجنا بهم هذوما الكل. فوالا هذايا الموكاب نتاعنا كيفاش بطريقه سهله نجمو نستعملوها في عده استعمالات. حاجتك باكاجينج اخر بار اكزومبل، حاجتك باش تعمل موديف صغير يجي نشوفو مع بعضنا. احنا باش نعملو بار اكزومبل الفون هذا نحب نبدلو، ما عجبنيش الكولور نتاعو، نمشي نعمل تانت ساتوراسيون، نقول باش نردو هكا بيستاش شوية، هكا اخضر شوية هكا، نقول بار اكزومبل اوكي. نعمل انريجسترمون، نمشي نلقاه حاضر الفون تاعي مختوم
يعني من غير تعب، من غير ما نقعد انا نعمل في البرسبكتيف يعني من الاول جديد، من غير ما نقعد نعاود نصور في الباكاجينج. يعني حضرت في شي متاعي نجمو نستعمله مرة اخرى برشا مرات كي قد ما نحب انا. توا باش نرجعو كنترول زد باش نسكرو هذايا. توا باش نعمل انجسترمون. كيفاش توا باش نعملو الدمج متاعو؟ هذاك كيفاش نعملو الدمج متاعو في المرفق. باش نعطيكم فيشيي هذايا اسمه فون، باش ندمجوه الموك اب نتاعنا في الفيشي هذايا. دوبليكاسيون تاع كالك ديناميك، وهذا نردوه فون بلون حاجتناش بيه. عندنا كان هذا كي باش نهزو توا احنا منهزوش هذا بتاع جوست باش نبدلو بيه الفون تاعنا. يعني اللي باش تبدلو هوني باش تلقاه هوني. باش نهزو الباكاجينج نتاعنا باش نحطوه هكا، نجمو نكبرو فيه بالطريقة هذيا. هكا كيف المرفق زادا عنا عطيتكم فون تاع وود لوح نكبرو فيه بالطريقة هذيا. بعد نخدمو برسبكتيف نتاعو، برسبكتيف كليك دروات برسبكتيف بالشيفت هكا. نجمو هذي باش نبعدو على اللوحة نتاعنا، نبعدو عليها شوية بالطريقة هذي باش نعملو له فلو اكثر من هكايا. ولا الفون تاع الكوجينة نزيدو في الفلو، نقولو 6.1 هكايا. باهي هكا باهي. اوكي برسبكتيف هكا باهية. نجيو نعملو فلو زادا للود هذايا، خاطر عنا الخط هذايا مقلق شوية، لازموش يكون يعني يكون صافي هكا، لازمو نعملو شوية فلو مش برشا، شوية بركة. بون نجمو نعملو هو كالك ديناميك، نجمو نعملو كنترول اف نرجعو للفلو الاخر نقصو فيه كما قلت لكم. كالك ديناميك لازم ديما نستعملوهم خاطر يعاونونا برشا. نجيو للماسك نتاع الفلو غوسيان هذايا، نقلبو للاكحل، ناخدو ديغرادي اكحل للترانسبارون، ومن بعد نجيو ونعطيوه هكا باش نخليو هذا يولي صحيح، يعني ماعش فلو. البارتي القدامية هذه ماعش فلو، والبارتي التالانية هذه تقعد فلو. نجيو الباكاجينج باش نعملو دوسي، يعني باش نعملو كالك اللوطة. كيفاش نعمل؟ كان ننزل هكا باش يجي الكالك فوق الدوسي هذا. كيفاش نعمل باش يجي الكالك هذا تحت الدوسي؟ قبل ما ننزل على البوطون هذا اللي هو باش يعمل لنا نوفو كالك، نقعد نازل على الكنترول. كي ننزل على الكنترول يعمل تحت الدوسي ولا تحت الكالك اللي انت عملت وين حابي تعمل دوسي به. من بعد نجيو للاسو باش نعملو له اومبر. تو باش نعملو اومبر، نجيو للاسو بوليغونال نعملو اومبر هكايا. انا هكي. بعد نعمل الت
سوبريمي، ومن بعد نعطيه فلو. نجم نحسن فيه شوية البارتيات هذوما، ديفورماسيون باغ اكزومبل، ندخل بارتي هذي هكا وخارج بارتي هذي هكا شوية هكا. هذه نجم نعطيها انكريستاسيون. نزيد واحد اخر هكا، نعطيه باغ اكزومبل برودوي، نقص فيه دوبليش. هذا نجم نكبر فيه شوية. هكا الطريقة هذيا. نجمو نزيدو فازة صغيرة اللي ندخلو كيف حتى هون زاد ندخلو هذايا وناخو ناخدو لي كوكيز هذوما لي بيبيت هذوما اللي عملناهم احنا، ناخذهم نزيدهم هوني. هذوما يجونا لي بيبيت. فوالا لي بيبيت دو شوكولا. نجمو نزيدو زادا في الفلو، سامحوني، في الفلو نزيدو هوني هكا فلو غوسيان، نزيدو فيه هذا نصغروه. هكا كيف كيف هذوما نفرقوهم، ما نخليهمش فرد بقعة. هكا نزيدو كعب اخرى هكا. كيف كيف هذه نخدونا الفلو متاعها، نديوها فلو اكثر شوية. ولا نجمو زادا نزيدو نعملو ديغرادي، نختارو ديغرادي هذا موف للورانج. اوكي اوكي نعطيوها نقولو انكريستاسيون، ومن بعد نطيحولها شوية في لوباسيتي، نطيحولها اكثر شوية. فوالا هذايا ريزولتا فينال، طريقة النتيجة النهائية للباكاجينغ. من الأول قمنا بصنع الموكاب، من بعد صنعنا باكاجينغ ودمجناه في وسط الموكاب، ومن بعد دمجنا الموكاب في افيش، نجم نقول على فون، على في انفيرونمون
كوجينة، طاولة وفون كوجينة. ان شاء الله الدرس هذا يعجبكم. الى اللقاء.